إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنان وغلقت أبواب النيران وكبلت الشياطين ونادى مناد من السماء يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. إن كان في قلبك خير فأقبل على الله سبحانه وتعالى، وإن كان في قلبك شرور فأقصر عن هذا الشر. أيها الحبيب، أيها الغالي، أتى رمضان مزرعة العباد لتخليص القلوب من الفساد، فأد حقوقه قولا وفعلا وزادك فادخره للمعاد. أتى رمضان فاقبل يا أخيا إلى الرحمن واتبع النبي، فهذا شهر صوم فاغتنمه وحث السير للجنات سعيا. أيها الحبيب، أقبل على الله سبحانه وتعالى، وأعظم إقبال وأفضل إقبال في هذا الشهر أن تقبل على كتاب الله، أن تقبل على كتاب الله وتقرأ آيات الله وحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. فإذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنان وغلقت أبواب النيران وكبلت الشياطين ولم يبقى للنفس إلا هواها، فإن وقعت في الشرور فقد وقعت في هوى النفس، فاحذر أيها الحبيب. أسأل الله جل وعلا أن يبلغنا رمضان وأن يتقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا. تقبل الله طاعتكم، وكل عام وأنتم بخير.